عسرت حدا لكاتيت نمنتاي نخبران لعلوت الدبلومات إسرائيل فرنساين أب مقالة مسليتران جنرال تادس وردت ذات يوم سرعة بلصقنا أمنا حسوت مدنقارن يزولو منيستر زينا إرترا أتو يمان قبر مسكال بمخنيات موحد قبو قلحتا محبر سبع عالم وعلي سلام بريتريا كيفرز سقق مخانو حدش سبتاب بان أفريكا أجندا أم ملاخيتهم بموداتا زينانا أب قداي أفريكا لعلوي بعد سلطان منيستر وطا قدايات أمريكا نيك تشاكر نزوباو زي مرققا نمزتاين أبي أحمد علي نايمة انقاطع ملأختن من محللا فأديس أباتيوم سلام أب كل كرنعت على متركبو تخطاتل تملبنا زيناتا تزعلت برست زينا فلمنا نابزر زرام كناس قراكم اللوات بسرحو وطفاء تاريخ سواتنا ينرسعن فلما نمبل حمسان حادن عمت بعد عسر تحادن لكاتي تلدت هو حتى انكو عبد السلام أبصحكم أبصحنا حلوف استسرح تاريخ ذكرن كخبرنا لو قدم حمسان حادن عمت كم ذات مال علت عسر تحادن لكاتي شحن شعت ميتين سسان شوعات تنجز زنبرا وطعن جقونان سرعت درقين مدمساس بوحدات عسر تحادن تقادل تبمخان نبرا خادد بيت وردهم أبزوري بزحت دك هزب عسيلهم نعسر تشوحات عمت مرير تقادلو حلفهم سرعت الدرقي دمسيسم ولا كواد حرعوت بهلوات حدرس وقت كندت تزيد اللي انت زي تفتصمه بسنك زوم تاريخ الجغانو كين رسع يبلنان سلامن تايسي عسر تحاد لكاتيت تاريخاوي تعلت مبر بسنك حدر بصوتهم زبالو عكالات نعاءتهم زقننا مثلنا تاريخن جغننتن سوءات كرسع يبلنمو عسر تحاد لكاتيت كل جزاك كان خبراز قبا بعلناهم عسر تحاد لكاتيت كاب نسوءات نلعلي نهلوات يا تقيمة كاب هزب تقرأي نلعلي نتوم تمالي زرأي أكيمام كتفونا زوفرو حنجي منجي بهير السباتيا كحيسا بتبلا بتجن إزعلت زياء كنا خبراي قبع نايتهم حزز حمسنا زلو يكونتن نايتهم انتنا كبلون الناس النتن فتحني لهم زحلفوا جيجاننا أيامو جيجننا تسواتنا بمذكر كل جزية كنا بعلاي قبع عسرت حد لكاتيت أب كند منج حدنتنا جيرنا أب سقاي زلو زتمزابل هزبي نابوتو أب مملاسن حتوتات هزب بنتصور مفتحا من داين بأخيبان مصبعان جزاءت تقرأي هرف سلطان زولو دو سقاي هزبنا أم من وحن هزبنا بزولو دبنا وكينات تسفى أب مغراطن من انسينا بمجزع عدو تسفى غريسو تقرأي لغيغا أبزوقو عزلو كناتات تقرأي نمرحا لنا نمرحا إنا نزبلو جن نببي زطعموم تسقيعم حد راسواتنا إنا عبرن بمال جندما سواتنا بتكبر رسيعم مدرخ طرحنا لعلو عسر تحد لكاتيت دارقا كتماتات تقرأي جريلن كاب مخبارنا لعلي زحفرنا قريلن تقرأي نايك اتصاليت أنفتان تايو حزوون هزبي بزله اللوكناتات أبا حسابن سنفلالن لومي دو صباح كويناتي جمري خوني لهم أبزيج أنه أولو ساعات بزيحنا لنا لعلوت دبلومات فرنساين إسرائيلن أما غلا مسنيتنان الجنرال تادس ورده تزاتيهم أبزيان صلانينا زلو ناي كنيات دمنا نمتراف زقبر زلو تعرن مدقاف أبي إثيوبيا ناي فرنساي أمباسادر بتوساخي أب حبرة أفريقيا قوام متوكل فرنساي أليكسيس لاميك مسؤولة دبلومات إسرائيل بمخان مغالاتيوم اتوم دبلومات مس بريزيدنت غزيو من محدار تግራይ ليتنانت جنرال تادس ورده بمرخب أب وانا وصلتا سلام تግራይ زتكور صبق زتا كم زكايدو تغليصلو بتوسخي زوم لعلوت لوخات كسب عربي أب تግራይ بمصنع حب استفلالي معقوب تمزابلتي IDP بمخاد حزبنا زلو كنتات بقربا كعزو مخانم تحبيرلهم زعدت زي محبرسب عالمنا سلام تግራይ زلو قلحتا زري نتتفطير زلو بوليتيكاو قلو بدبلوماسياو منقد مفتح حدش ناي تسفى بري زخفت مخانون تحبيرلهم سرعة بلصقنا أمناي حسوت إزازن مدن قارني زلو منيستر زينا إرترا أتو يمانا قبر مسكال منيستر زينا إرترا أتو يمانا قبر مسكال أم حبراو مربا بإكس أبزم محلال فهو ملكتي راحتي بوتميكين بارتي إثيوبيا قالك فال علوت مكوننات سراويتن عصباتن بمغفر نحك غيري فتنا لو كبل بجبت استسنى ملأخت سديدو لو يبلوم أتو يمانا بمقصال إذا تكبار زي مجلس نايتي مريحنا زلو ناي متلالن ناي حسوت تريتن ناي مرأين كمون ناي حسوت حبرتا ناي منزح باريات مخانو بمجلس أنا تسقمتي بتر نقيفو والله
بمخنيات موحد قبو قلحتا محبرسب عالم وعلي سلام بريتيريا كيفرز زسق مخانو حدش صبصاب بان افريكا اجندا املاغيت له اتي بانستيتيوت بان افريكا اجندا زوص 78 ገጽ حاز صبصاب قدمي 3 عامات استفرما وعلي بريتيريا بملئነት بزي متكبارو حزينا بزي ترف كينات يمرحل ليلوم اب تግራይ ኣብ ልዕሊ ሰላማውያን ሰባት ድብዳብ ድሮን መፈጸሙ ኣብ ጸለምቲ ኣብ መንጎ መከላኸሊ ሓይሊ ጸጥታ ትግራይን ዘጋጠመ ጎንጽን ኣብ 2015 ግእዝ ተፈረመ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ክፈርስ ምኽንያት ክኾን ከም ዝኽእል እቲ ጸብጻብ ጠንቂቑ ነዚ ምኽንያት ዝበለ ድማ ማሕበረሰብ ዓለም ነቲ ውዕሊ ኣብ ምትግባር ዘርአ ዕሽሽነት ቆራጽነት ዘይምህላውን እዩ ዝበለ ኮይኑ ሕዚ እውን ቆራጽ ስጉምቲ እንተዘይተወሲዱ ኣብ 2018 ግእዝ ክተርፍ ዝግብኦ ኩናት ዳግማይ ከጋጥም ይኽእል ኢሉ ድሕሪ ናይ 1994 ሩዋንዳ ጆኖሳይድ ኣብ ዓለምና ዝዓበየ ደማዊ ኩናት ትግራይ ብኢትዮጵያን ኤርትራን ብሓባር ዘካየደው ኮይኑ ህይወት ልዕሊ 600,000 ህዝቢ በሊዑ ኢሉ ጸብጺቦሎም ነዚ ደማዊ ኩናት ጠጠው ዘበለ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ኣብ ቅድሚ ኣሜሪካን ካልኦት ጽልዋ ዘለዎን ሃገራት ዝተፈረመ ስለ ዝኾነ ሕዚ እውን ብዲፕሎማስያዊ ጻዕሪ እቲ ኣንጸላልዩ ዘሎ ደመና ኩናት ክተርፍ ከም ዝኽእል ተስፍኡ ገሊጹ ኣብ ኢትዮጵያ ብፍላይ ድማ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሰላም ተኣፋፊ ኮይኑ ይቕጽለሎ ዝበለ እቲ ጸብጻብ ብምኽንያቱ ድማ ቀንዲ መንቀለቲ ኩናት ብዘይ ምፍትሑ ይብል ሰፋሕቲ ከባብታት ትግራይ ምስ ተውዕሉ ብዝጋጮ መንገዲ ብሓይልታት ኤርትራን ኣምሓራን ተታሒዞም ይርከቡ ልዕሊ 1 ሚልዮን ተጋሩን ናብ መረበቶም ኣይተመልሱን 80% ህዝቢ ትግራይ ህፁፅ ሰብኣዊ ሓገዝ የድሎ ካብ ዝተሓተቱ ሰባት 89 ሚእታዊ ተፈራርምቲ ኣካላት ፍትሒ ወይ ተሓታትነት ከሕሱ እዮም ዝብል እምነት የብሎምን ኢሉ ጸብጻብ ፓን ኣፍሪካን በቲ ኩናት ምኽንያት ካብ 145 ቢልዮን ዶላር ኣሜሪካ ንላዕሊ ዕንወት እኳ እንተጋጠመ ክሳብ ሕዚ ግን ዝተገብረ ናይ ዳግመ ህንፀት ስራሕቲ የለን ይብል እቲ ጸብጻብ ስለዝኾነ ማሕበረሰብ ዓለም ዳግማይ ኩናት ከይላዕል ዲፕሎማስያዊ ስራሕቲ ምስራሕ ብፍላይ በአሜሪካ ብላዕለዎት ዲፕሎማት ዝምራሕ ልኡኽ ብምልኣኽ ነቲ ኩናት ጠጠው ክተብሎ ከም ዘለዋ ሚዒደሎም ኣብ መወዳእታ ዜናና ኣብ ጉዳይ ኣፍሪቃ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ኒክ ቼከር ንዞባዊ ዘይምርጋእ ንምዝታይ ንኣብይ ኣሕመድ ዓሊ ናይ መጠንቀቕታ መልእኽቲ ንምሕላፍን ኣዲስ ኣበባ ኣትዮም ኒክ ቼከር ቀድሚ ሕዚ ኣብ ትካል ስለይ ኣሜሪካ CIA ንልዕሊ 10 ዓመት ኣብ ጉዳይ ኣፍሪቃን ማእኸላይ ምብራቕን ብምዃን ዘገልገሉ ኮይኖም ኣብ ቤት ምኽሪ ሃገራዊ ድሕንነት ከምኡውን ኣብ ቤት ጽሕፈት ሴናተር ቢል ሃገርነት ብላዕለዋይ ደረጃ ዝሰርሑ ምኩር ዲፕሎማስኛ እዮም እምበር ከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ዜናታት ዝዕለት ኣብዚ ከም ቤትና ሰሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓኽ ትግራይ